Guys، جينا كنبدلو مع يسرا، كتوجد حيت غتصور واحد la vidéo في كاميرا هنا في حمريه. شوفوا التحضيرات ديال يسرا، شوفوا يسرا كتسنى. المهم صورنا شي لقطات، لقيناهم دايرين هذا الفيلم، وشوفوا شحال دخله. حنا ما عوالينش، عوالين juste نصوروا يسرا. ياك يسرا؟ شنو الاحساس ديالك؟ زوين صراحه. كيفاش زوين؟ زوين، زعما انا كنتمتع فاش كندير هذا الشيء، كنحس براسي. شوفوا ال outfit ديالها، شوفوا البلاصة كي دايرة خطيره، داكشي واو. Guys، شوفوا كيفاش داير. شنو احساسك؟ احساس جديد. كرمال. جيتي زوينه، والله عاد سالينا. شنو الاحساس ديالك وانتي ساليتي؟ عرفتوا البنات، من شحال هادي كانت بغات تصور في كاميرا، دابا عاد تحت لها الفرصه. دابا ان شاء الله نحط لكم الانستغرام ديالها هنايا، غتكون حطات la vidéo، ودخلوا تفرجوا. ياك يسرا؟ المهم راها مشغوله. Guys، اليوم نهار الثاني، لقيتوني لابسه وخارجه، غاديين انا وسام نتفرجوا في واحد المسرحية غتكون في المنوني. مده ما مشيتش للمنوني، تقريبا شي عام ما مشيت له. صراحة كنت بغيت نخرج شوية نفواج مع راسي. هاد الايام دوزتها غير في الدار في الدار الدار. اللهم قلت نخرج نفوج شويه. غنتلاقاو مع لينا، درنا معاها 5:30 حيت المسرحية غتبدا حتى 6:30. داكشي علاش ما شاركتش معكم نيت الصباح شنو درت وداكشي. البارح دوشت، شوفوا شعري تلقاوه lisse، وديال ال outfit ديالي. صافي، يلا نمشي. غير الحاسة ديالك. حاسه كتسمع الصوت. والله يا خيتي لك. Guys، يلا دابا حنا خرجنا من المسرحيه، غادي المهم معايا ميساء، déjà وريتها لكم في ال vlog. قولي السلام وعرفي براسك. سلام، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مسوليش الحبيبة ديالي يسرا. الله من ال live، وراه واحد نقول لكم شجعوهم، راه واحد البنيتات، راه ما نعاود لكمش، عندهم واحد الموهبه، راه ما نقولكمش. شكرا لك الزين. والله الا وعزازين بزاف. ميرسي. والله. Beaucoup. في راسكم كون درنا نتلاقاو بميساء، والله ما غنتلاقاو. شو. وما درناش غير صدفه. راه كنقولوها شي كون ما كناش، كون كنا متفقين عليها راه والو ما غنتلاقاو. في راسكم حنا واقفين. ولكن صدفة خير من الف ميعاد. يلا. عندك. اختي تيزربو. طاكسيات. تاكسيات. المهم، المهم المسرحية مزيان. كي جاتك ميساء؟ واعرة واعره. صراحة بزاف الله كاين بزاف. بزاف ديال الحوايج. سلامة، انا ما عارفش راسي شكون انا. المهم السلام عليكم. ايوب حمق، والله الا حمق. والله الا كاينين شي عندنا مواهب، ولكن للاسف حيت ما طالعش عندهم للأسف. ال compte وداك الشيء ما كيتشهروش. ولكن عاونوا يسرا، عاونوا يسرا وسارة بزاف بزاف بزاف، عاونوهم، عندهم الموهبة وشجعوهم. كنا نقول لهم يرجعوا يديروا لكم فلوغات على اشكال افلام قصيره. دائما كنقول لهم ديروا اشكال ديال افلام قصيره. شوفوا وهذا. ما انا ميساء ما تتكونش، مرة تتكون مرة ما تتكونش. يلا وشوف نصوروا. ما والله الا كتبش. ولينا حتى هي راه غتكون كتبان معكم في ال vlog. ضروري. حتى هي ما نقولكمش عليها، ما شاء الله. الحمد لله. كيشجعوهم بهذا بالتعاليق الزوينين و les likes. Dommage حنا في مكناس ما معروفينش بزاف، ما كاينينش، كيفاش غنقول لك، ما كاينش des avantages اللي غادي نصوروا بزاف ديال الحوايج. ولكن ان شاء الله هاد ايوب حمق، والله الا حمق، حمق صاحبي حمق مسالي. Guys، شوفوا جينا للدار، صراحة فينا الموت الجوع، لقينا ماما دايرة حريره. شوفوا déjà راه خداو هما وماما وميمه وحبيبي ياسر. شوفوا عرفتو تشهينا vraiment الحريره، مع ما كليناش من الغدا وما كليناش ماكله ديال الزنقه، كنحاولوا نيفيتيوها. Donc جينا vraiment فينا الجوع، غادي نديرو juste البيض ونسخن الباكيت ونتعشاو انا ويسرا. وصباح الخير عليكم guys، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ المهم اليوم صراحة صبحت motivée، جمعنا الدار، درنا ال ménage، واليوم كانت نوبتي. كنت مشهيه الصراحة الطاجين ديال الكفتة اللي كنديرو بنين، وقلت علاش لا ما نشاركوش معكم. المهم انا كنديرو على طريقتي، كل واحد كيديرو بطريقته. اول حاجة bien sûr كنغسل المطيشه، كندير انا القياس ديالي باش ما كتجيش مطيشه بزاف بزاف. كندير على حساب، الا كنا خمسة ستة بينا كندير ستة ديال المطيشات. بحال دابا هنا كنا قلال ثلاثة بينا، درت غير ربعة صغار ما بيهمش. المهم انا صراحة الطاجين ديالي ما نكذبش عليكم كيجي بنين. درت معاه زويته بلديه وزويته روميه، bien sûr اللي عندكم، راه حتى بزيت رومية كيجي بنين. bien sûr درت الملحه، درت الابزار، درت الكمون. Déjà شاركت معكم البنات، صراحة الطريقة كتجيني زوينة حيتاش البصله ما كتعجبنيش. كاين اللي كيديروا بالبصله، انا ما كتعجبنيش البصله، donc ما كنديرش البصله. شفتوا المقادير؟ كندير مطيشه الحك، كندير bien sûr الثومه. الا عندكم شوية المعدنوس كديروه، ما عندكمش ما ديروش. بحال دابا انا اليوم ما درتوش، موالفه كنديرو ما درتوش. هنا جيت كنصايب la salade المفضلة عندي، كتعجبني الباربا البنات وهي الصحية بالنسبة لي، انا عندي la constipation. المهم déjà سلقناها في طاوه، وهنا كنخليوها بالماء ديالها حيت ما غاديش ناكل اليوم كلشي، فكان كنهز داكشي اللي بغيت واللي غادي يبقى في الثلاجة كنخليه بالماء ديالو. البنات جربوا هاد الطريقة راه زوينه، ما كتقصحش الباربا، يعني تخليوها 3 jours 4 jours ما كتقصحش. يعني هاد الطريقة البنات والله الا efficace وزوينه. البنات جربوها وردوا عليا في les commentaires. المهم هنايا جيت كنديرها، حيدت من هذيك القشره، درت الملحه، درت شوية ديال البزار، درت شوية ديال هذا المايونيز البنات حيت انا كتعجبني بالمايونيز. يسرا كنديرها لها بوحدها كتعجبها بالبصله، انا خلاص ما كناكلش البصله البنات. Donc نتوما بالطريقة اللي كتعجبكم، كاين اللي كيديرها مع بطاطا كتجي خلاص بنينه، وكاين اللي كيديرها بوحدها مع كمون كتجي حتى هي زوينه. المهم انا البنات حيت كنت عيانه مريضه داكشي علاش كتعجبني هكا simple. هنايا البنات كنت déjà منقيه هكا دايرة الكفيته، هنايا تلقاوها طابت. حطيت الكفتة فوق مطيشه وسديت عليها. ديما البوطه البنات راه ناقصه، يعني انا كنوريكم داكشي بالتفصيل. درت البيض، درت الفخوماج، كتجي الصراحة بنينه ما نكذبش عليكم. دغيا هكا حطينا vite fait الغديوه ديالنا وهادشي اللي كاين. شوفوا لقيتوني ساليت الروينه، جمعنا قدينا داكشي وجيت جلست باغا نهضر معكم صراحة في واحد الموضوع كنت شحال هادي باغا نهضر معكم فيه، ودابا جات الوقيته. المهم ان شاء الله الفيديو غادي تشوفوه اليوم ان شاء الله في العشيه، غادي نحاول نكمل المونتاج في اقرب وقت ونحط لكم la vidéo. Mais نبغي اي واحد وصل الاخر ديال la vidéo بعدا كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف حيت كتوصلوا الفيديو حتى الاخر. بغيت نشوف تفاعل، شوفوا الدراري بنات اي واحد كيتفرج فيا، صغار كبار، مرحبا باي واحد. انا منين بديت ما عنديش مشكل في les vues، ما عنديش مشكل في les j'aime، ما عندي مشكل في حتى شي حاجه. اي واحد commenta لي ودار لي j'aime و abonna ني بكل فرح. انا كندير كما كنقول لكم يوتيوب حيتاش كنبغيه، donc كنبغي نشوف هكا رد فعل، كنبغي نشوف شي واحد كيتفاعل معايا، كيدير les commentaires، كي partager la vidéo. نبغي نرجع التفاعل كي كان عندي شحال هادي، واخا 2000 3000 4000 vues بالنسبة لي انا شي حاجة vraiment كبيره. داكشي علاش بغيت نرجع التفاعل. اي واحد كيشوف فيا وكيكمل الفيديو حتى الاخر نبغي نقول لك بعدا شكرا لك بزاف بزاف، ونبغي نقول لك عافاك كثر من les commentaires باش نحاولوا بعدا غير نرجعوا كي كان التفاعل. دابا التفاعل يعني هبط لدرجة كبيره، وانا عندي vraiment افكار باغا نشاركهم معكم، عندي فيديوهات باغا نرجع كي كنت شحال هادي 3 سنين كنكثر لكم les فيديوهات. داكشي علاش نبغيكم تتفاعلوا معايا، ت partager يو la vidéo ال maximum باش نرجعوا كي كنا. هادشي اللي كاين. انا كنحاول ندير اكثر ما في جهدي، كنحاول نكثر لكم les vlogs. الا عندكم شي افكار بغيتوني نديرهم خليهم ليا في les commentaires. هذا اللي غنقول لكم، انا جايين افكار زوينة وواعره بزاف، ولكن بغيت نشوف التفاعل باش نقدر انني ندير فيديوهات اكثر واكثر ونبدع فيهم. داكشي علاش كنقول لكم كثروا من les commentaires، واخا غير قليبه ديروا منها 20 30 50 غتكونوا عاونتوني بزاف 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 باش هكا نردوا التفاعل. حيت اكثرية كيصيفطوا لي les messages في انستغرام: ساره ما كتحطيش vlog، ساره ما كتحطيش فيديو جديد، وانا كنحط لكم فيديو وما كيبانش لكم، ما عرفتش شنو السبب. ولكن غالبا السبب فاش كنغبروا على اليوتيوب ما كتبقايش تطلعي في l'accueil ديال الناس بزاف. واخا عندي 15,000 abonnés. غير 1000 ما غاديش يطلع، ما غاديش يبان ليهم الفيديو، نقدر لكم غير 100. يعني الناس اللي كيبغوني هما الناس اللي كيقلبوا عليا وكيكتبوا ساره لوغلام وكيطلع لهم الفيديو ديالي ولا الفيديو ديال اختي. داكشي علاش عاونونا غير بال partage وب les commentaires بزاف وهكا باش نرجعوا التفاعل. وراه vraiment جايين افكار زوينة وجميلة بزاف. وصافي، هادشي اللي كاين. غادي نحاول نسالي لكم ال vlog هنايا باش نقدر انني نكمل المونتاج فيه. وهادشي اللي كاين. شكرا لكم بزاف بزاف، كنبغيكم من كل قلبي، وتسناوني فيديو جديدة ولا vlog جديد.